بسم الله، توكلت على الله. السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله كامل راكم بخير. البنات، حلوة الفرشيطه اللي كنا نوجدوها زمان لو تقطع كمية كبيرة قهوة الصباح. البنات اللي قلتوا لي ديري لنا مواضيع مع الوصفات تاعك، احكي لنا على مواضيع. انا البنات ما عنديش مواضيع نحكي لهم الا موضوع. اقترحوا عليا نتوما المواضيع اللي نحكوهم، ولا الموضوع اللي راه في بالي دروك هو ان ظلم العباد، ربي يقينا ويقيكم من ظلم العباد. ومن اذا خاطبك الجاهلون قل سلاما. هذه كلمة صعبة بزاف بزاف، ايه صعبة بزاف. ولا لا وصلنا وصلكم، ولا لا وصلنا وصلكم ليها. نبداو على بركة الله. البنات، عندنا هنايا ثلاث بيضات، هاي حبه غومره الحمان درتها، درت قرصة الملح، الحبة الثانيه. هاد البيضات راهم صغار، اللي تكون عندها الحجم كبير، البيض الكبير دير غير زوج حبات. ونزيد الحبة الثالثه، ونزيد الحبة الثالثه. نحتاج ضراب الكهربائي، كاس معمر مليح، كاس تاع 200 220 اللي موالفين نعبرو به نخدمو به. وندير هنايا l'arôme تاع la vanille، اللي عندها poudre vanille ندير شوية تاع l'arôme vanille ونخلط بالضراب الكهربائي حتى يبيض لي. شوفوا البنات، ضربت الخليط حتى بيض وتضاعف حجمه. شوفوا كيف داير. في هذه المرحلة البنات، عندي هنايا كاس غير صبع تاع الزيت، نبدا نزيده تدريجيا وانا نطحن حتى نكمل الزيت تاعي كامل. عندي هنايا البنات كاس تاع مايزينا، ها هو كاس تاع مايزينا، نديره في هذه المرحلة ونخلطه بالخلاط الكهربائي، ومن بعد نقلعه ونبدا نخدم بال fouet. البنات، هاوينا الخليط تاعنا. نزيد عندي نزيد هاني مغربله الفرينة، نبدا نزيد في الفرينة تدريجيا. عندي باكية ونص تاع الخماره تاع الحلوى، ندير باكية ونص تاع الخماره تاع الحلوى ونزيد نخلط وندخل الفرينة تدريجيا. ندير يديا، نخلي العجينة طرية. البنات، هاي العجينة تاعي سميتها، راني بديت نخدم. كي نديرو هكا كويرات غير صغار، نخدم هكا، ندهن يدي بالزيت ونزيد نجيب الفرشيطه. راكم عرفتوا الحلوة شهية، حلوة الفرشيطه اللي كنا نديروها دائما زمان. ونديرها هكا كويره غير صغيرة، راه فيها الخماره هكا. ونجيب الفرشيطه تاعي، راني دهنتها بالزيت la pâte تلصق، وندير كيما هكا ونحطها في ال plat تاعي. هاينا نعاود لكم وحده، ما تكبروش، راه فيها الخماره باش تجيكم هكا البنات بهذه الطريقة. وندير عليها هكا بالفرشيطه ونكمل كامل الكمية تاعي. نشعل الكوشة البنات، نديرو الحلوة تاعنا طيب، ومن بعد نبدا نشوفوها كيفاش نقدموها. البنات، هاي الحلوة تاعنا وجدناها، هاي طابت. شوفوا شحال تقطع لكم البنات. انا هنايا ما كانش عندي ال confiture، لصقتهم، درت العسل، وعند العسل حميته، درت نص كاس عسل ودرت فيه شوية، كان عندي l'arôme تاع المشماش، درت فيه l'arôme تاع المشماش ولصقتهم به. درت لهم هكا خطوط تزيين هكا ساهل، وانتم كل وحده تزيين اختياري، تقطع لك كمية كبيرة. شوفوا البنات، في الاول يجيك شوية croustillant، بعد الصباح يطرى لك، ديريه في قابصه ويطرى لك وتجي بزاف، تقطع لك بزاف كمية. هاي وين البنات، نقسم لكم حبه، شوفوا كي تجي الصباح يطربوها البنات. وما تنساوش باه ديروا لي j'aime و abonner، والى الملتقى ان شاء الله.